مرحبا بكم من جديد في قناه شيف ليلى غاسترونومي. كنتمنى يا ربي تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غنحضروا مع بعض صابلي بالحامض، النكهه ديال الحامض مزين بعجينه الشوكولا. الصابلي العجين ديالو اللي كتجي ناجحه 100%، ابدا ما كيتغيرش الشكل ديالو ملي كيدخل الفران، وناجح مليون بالمئه. فكنتمنى الا كنتو اول مره كتزوروا القناه ديالي تنقول لكم مرحبا بكم. اشتركوا في القناه بالضغط على زر الاشتراك او سبسكرايب، وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. فيلا نبداو على بركه الله بالمقادير وطريقه التحضير. هاد الصابلي فغادي نحتاجو على بركه الله. عندي هنايا 80 غرام ديال السكر كلاصي، ممكن نستعملوا كذلك السكر الخشن او سنيده. 125 غرام ديال الزبده اصل حيواني. عندي هنا 100 غرام ديال اللوز خضر اللي طحنته حتى صبح على شكل غبره. عندي بيضه واحده، النكهه ديال الحامض او السيترون، وعندي الدقيق حسب الخليط ما بين 300 حتى 350 غرام. هادو هما المكونات، وندوزو لطريقه التحضير. اذا في واحد الاناء غادي نخدم الزبده ولا السكر الخاشن او السكر الناعم عفوا، والنكهه ديال الحامض تقريبا واحد نص معلقه صغيره. ولا عندنا حتى الحامض فنحكو القشور ديالو، رشه ديال الملح، ونخدموها مزيان مع هذا السكر الناعم حتى كتنحصلوا على كريمه. فمن بعد ما كنحصلوا على الخليط بهذا الشكل غادي نضيفوا الان بيضه، نخلطوها حتى هي مع هاد الزبده والسكر. نبداو نضيفو اللوز، فوالا نخلطوهم جيدا. هاد اللوز ممكن نستغناو عليه الا ما كانش متوفر عندنا، ممكن نديرو بلاش، فكنعوضو الكميه ديالو بالدقيق. نخدمو فقط هذوك المكونات مع بعضهم مزيان، ثم غادي نبداو نضيفو الدقيق بشويه بشويه، وحنا كنجمعو لي صابلي ديالنا ما كنعجنوهمش، فقط برؤوس الاصابع. والدقيق من طبيعه الحال راه منخول عندي من قبل، يعني مغربل. وبهكذا كتكون نحصلوا على العجين ديالنا. انا خدات ليا 300 غرام ديال الدقيق، المهم تكون عندنا ما كتلصقش صافي. وغادي نوضعوها في الثلاجه حتى كتقبط راسها، وهذيك السكر مره اخرى كيقبط هذاك الزبده عفوا كتقبط راسها، عاد نقدروا نخدموا فيها. فغادي نوضعها في الثلاجه مده ديال ساعه على الاقل، ونعاودوا نتلاقاو. اذا من بعد ما كترتاح لينا هذيك العجينه اللي دخلنا ديال الصابلي للثلاجه، فكنجبدوها وكنديروها هكا في وسط ورق ديال الزبده او ورق الطهي، وغادي نبداو نطلقوها بالجلك. تكون شويه رقيقه لانه غادي يكون صابلي لاصق فوق فوق، فما نديروش العجينه غليظه باش ما يجيناش الصابلي غليظ. نركزوه هكا في الوسط باش يجينا الحجم واحد. اذا من بعد ما كنطلقوها غادي ناخذ انايا هاد المرشم، هو اللي غادي نستعمل هاد الصابلي. صافي غادي نبداو نقطعوها على هاد الشكل. وهاد ورق الطهي فكيساعدنا على التطليق ديال الصابلي، كذلك ما كنحتاجوش اننا نضيفوا الدقيق. صافي غناخذوا واحد السكين ونبداو نهزو هاد الصابلي
هاد العجينه كتجي ناجحه 100% كيف كتشوفوا. وغادي نوضعها في صفيحه الفرن. فوالا. ثم الا حبينا نعطي واحد الجماليه اخرى لهذا الصابلي ديالنا، ما كناش غادي نستعمل مثلا بات شوكولا من الفوق، فعندي هاد الدلاك اللي كيكون على شكل هكا مزخرف. غادي نطلق العجين ديالي حتى كنطلقها مزيان، ثم غادي ناخذ هاد الدلاك وغادي نمررو برفق كيف كتشوفوا. غادي نستعين فقط بشويه ديال الدقيق من الفوق باش ما يلصقش لينا. ثم غادي نكمل. فوالا فوالا كنحصلوا على صابلي مزخرف على هذا الشكل. نعاود هاد الجهه مره اخرى. فوالا. ثم غادي نقطع بنفس الطابع اللي قطعنا به المره الاولى. هكذا كتغيير. فوالا. ثم غنرفع الصابلي ديالنا هانتوما كيف كتشوفوا. فوالا. فانتما كيف كتشوفوا كنوضعوه هكا في صفيحه الفرن وغادي ندخلوه يطيب على عافيه مهيله. ما كياخذش لينا وقت كثير، ما واحد 10 حتى ل 15 دقيقه. وغادي نزولوه ونتلاقاو ان شاء الله في الاخير باش نشوفوا كيفاش غادي نشكلوا مع بعضنا. باش غادي نلصقوا هذا الصابلي فغادي نحتاجو هنا كاس ديال الماء، نص كاس ديال عصير الحامض، كاس ونص ديال السنيده، وفي الاخير غادي نضيف نص معلقه ديال هذا نكهه الليمون اولا الحامض. فغنوضع هذه الكميه كلها هي في كاسرونه على النار. النار تكون مهيله شويه، ماشي كاع طالعه، ماشي نازله في مره. غنوضع كاع هاد المكونات مع بعض وغادي نخليهم كيطبخوا مزيان حتى كيعقد لينا هذاك الخليط وكيولي بحال الشكل ديال الكونفيتور. فوالا. غادي نخلطوها باش نساعدو هذيك السنيده تذوب. صافي. وغادي نبقاو مره كنخلطو، مره كنحركو حتى كتذوب لينا ديك السنيده وكيختار لينا الخليط مزيان وكيغلى وكيصبح عاقد بحال الشكل ديال الكونفيتور. عاد غادي نضيفو النكهه ديال الحامض في الاخير. من بعد ما حضرنا الصابلي ديالنا، هذا دهنته بالناباج اللي خليته بهذا الموتيف هذا. فدهنته فقط بالناباج ودخلته شويه الفران حتى قبط عليه هذاك الناباج، كيعطي واحد اللمعان هكذا في الصابلي. هذا هو الحشوه اللي حضرنا مع بعض. ها هي كتجي هائله وناجحه 100%. وعندي هنا للتزيين للصابلي هذا العادي غادي نحتاج الباط شوكولا اللي حتى هي حضرتها معكم في القناه، غادي نخلي لكم الرابط ديالها في خانه الوصف. غادي ناخذ نفس هذا الطابع اللي طبعت به هذا الصابلي الوجه ديالو من الفوق، وغادي ندوزو على هاد الباط شوكولا. الباط شوكولا ضروري ما نطلقوها، تكون رقيقه. اوكي، باش في العضه ما كتجيناش واحد الكميه كثيره ديال الباط شوكولا في الصابلي. فوالا. المهم حتى كنديروا واحد الزخرفه في هذا الباط شوكولا على هذا الشكل. اوكي، صافي. وغادي نبدا نطبع بنفس الطابع اللي استعملنا في الصابلي، كنطبعوا به هذا الباط شوكولا بهذا الشكل. صافي حتى كنحصلوا على عجين ديال الشوكولا بهذا الشكل هذا. غادي ناخذوا الصابلي ديالنا، ناخذوا كميه من هذا الحشو ونوضعوه هكذا في الوسط.
والى في حاله شاط لينا وخلينا في الثلاجه كنذوبو فقط في حمام مائي، ثم كنوضع قطعه اخرى من الصابلي. غادي ناخذ فقط القليل جدا من هذا الحشوه، غادي نلصقها اولا ندهن بها الوجه ديال هذا الصابلي على هذا الشكل، فقط باش تلصق لينا هذاك الباط شوكولا. ثم غناخذ باط شوكولا ونوضعها بهذه الطريقه هذه صافي. كنحصلوا على صابلي بهذا الشكل نتوما كيف كتشوفوا. بالنسبه للاخر العادي كذلك كناخذ وحده عاديه، كنوضع كميه من الحشو هكذا في الوسط، وهذا الحشو فقط كيضربوا كنخليو الصابلي على برا كيرتاح كيقصح لينا. وكنوضع عاوتاني بهذا الشكل، ولا كان عندنا شي فائض من الجانب كنحيدوه صافي. كنحصلوا على صابلي بهذا الشكل، فكيكون عندنا جوج اشكال ديال الصابلي. نعاود معكم واحده اخرى. دونك كنقطعوا بهذا التعبير الدائري، نحاولوا ما نوسخوش لاباط شوكولا لانه باقي غادي نعاودوا بها الخدمه، يعني فقط كنجمعوها ونعاودوا نسخنوها بالايد ديالنا وكتولي مطلوقه مزيان حتى لا خرجنا من الثلاجه. ثم كندهنوا الوجه ديال الصابلي على هذا الشكل. اوكي، وكناخذوا هذيك بات شوكولا وكنوضعوها من الفوق بهذا الشكل صافي. كنحصلوا على صابلي بهذه الطريقه هذه. ولا حبينا نلونوا لاباط شوكولا فنقدروا نديروا لها اي لون حنا باغيين. فانا غادي نكمل الكميه اللي عندي هنايا ديال الصابلي ونعاودوا نتلاقاو ان شاء الله باش نشوفوه في الشكل النهائي ديالو. وهذا هو الصابلي ديالنا اللي حضرنا مع بعضنا. كنتمنى ان شاء الله يكون نال الاستحسان ديالكم. فإلا عجبكم الفيديو وعجبتكم الوصفه خليوا لي لايك وبارطاجيوه ما بين الاهل والاصدقاء ديالكم. كنتمنى كذلك تشتركوا في القناه بالضغط على زر الاشتراك ابوني او سبسكرايب وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل ما هو جديد عبر القناه. ونقول لكم خليتكم الراحه والى وصفه قادمه وفيديو قادم باذن الله.